تظاهر القائد جنبي والقائدة روجينا بالتمرد على دانجو حتى يكشفوا الخونة الذين يتآمرون على إمبراطورية جوجو، وقد هاجم هزيم الرعد قائدهم هوكن وقضى عليه. نجحت يا هزيم في أداء مهمتك، ونجحنا نحن في القضاء على سفن الأسطول كلها. تحياتي لك ولجنودك الأبطال. هزيم، الإمبراطور دانجو مسرور منك، ولا سيما أنك استطعت انتزاع اسم زعيم الخونة من فم هوكن. ستحصل على مكافأة منه. تعرفين أنني لا أهتم بالمكافآت والهدايا. كنت أعلم أنك ستقول هذا. بعد أن تقابل الإمبراطور سأدعوك أنت ورجالك إلى حفلة عشاء. ما قولك في ذلك؟ هل أنت موافق؟ تكلم. شكرا جزيلا لك. هل أنتم موافقون يا رجال؟ ها؟ اسمع يا هزيم، أنت لم تتخلى حتى الآن عن تهورك وطيشك. أنا قائدتك والمسؤولة عنك، ومن واجبي أن أنبهك إلى هذا الأمر لعلك تتغلب عليه. فكر في أي عمل تقدم عليه، ولا تندفع إليه بإحساسك وحده. افهمني، اندفاعك أدى إلى نتائج جيدة، هذا ما حدث حتى الآن، لكنه قد يؤدي إلى نتائج سيئة تدفع حياتك ثمنا لها. احذر من تهورك يا هزيم. حسنا يا سيدتي، سأفكر في كلامك. ما الأمر يا فورماي؟ أظن أنك سمعت بتمرد النبلاء وأعوانهم الخونة، أليس كذلك أيتها الآنسة؟ نعم سمعت، لكن التمرد انتهى، فما الأمر الآن؟ أولئك الذين قتلوا أو قبض عليهم هم أسماك صغيرة، ربما كان بينهم بعض القادة، ولكن أظن أن المستفيد الحقيقي من هذا التمرد لم يكشف بعد حتى الآن. ماذا تريد أن تقول؟ تكلم. حسنا، من الواضح أن هدف المتمردين القضاء على الإمبراطور دانجو وإعادة بناء إمبراطورية اتحاد كواكب المجرة. تابع يا فورماي، من هو المستفيد من ذلك؟ هناك شخص واحد يحقد على دانجو، وهو أحق الناس بطلب حكم إمبراطورية اتحاد كواكب المجرة. لابد أنك تعرفينه جيدا يا سيدتي. إنها الآنسة سيموني. نعم، فهي حفيدة آخر أباطرة المجرة وآخر أفراد أسرته، وهي تكره أبي كثيرا. حسنا، كان علي ملاحظة هذا. سأسجنها اتقاء لشرها. أنسة سيموني، سمعت أن هزيم الرعد قام البارحة بعمل بطولي. صحيح؟ لابد أنهم سيحتفلون الليلة بذلك ويزعجوننا. ربما. كيف تدخلون البيت من دون استئذان؟ يا آنسة، سنعتقلك لاشتباهنا أنك تقودين الخونة. ما الذي تقوله؟ أرجو منك أن تأتي معنا، وإلا سنستخدم القوة. لحظة من فضلك، من الذي أمرك بأن تعتقلني؟ لا تكثري من الكلام يا سيموني. لقد تبين لنا أنك كنت تقودين الخونة، فأمرت باعتقالك. ريلا، ما هذه التهمة التي توجهينها إلي؟ أنت تعرفين أنني لا يمكن أن أفعل ذلك أبدا. كنت تحاولين إقناعنا أنك وديعة مثل قطة. لقد نجحت في ذلك مدة طويلة، ولكن أنا لهذه اللعبة أن تنتهي ويفتضح أمرك. أنت تنوين قتل أبي. اسمعي يا ريلا، يحق لك أن تشكي بي، فوالدك عدوي. عندما قضى دانجو على حكم أبي حقدت عليه وتمنيت لو أستطيع أن أقتله. هل رأيت؟ أنت تعترفين الآن. لا يا ريلا، فبعد أن عشت بينكم بدأت أنسى حقدي شيئا فشيئا، وحتى لو كنت أفكر في الانتقام من دانجو فأنا لن أعاون الخونة أعداء جوجو. هذا الكلام عاطفي ومؤثر في النفوس، ولكنه غير مقنع أبدا يا سيموني. ماذا تنتظرون أيها الجنود؟ هيا قيدوها بالحبال. حاضر. لا تقتربوا منها أرجوكم، إنها بريئة بريئة بريئة. لن ابتعدي، لنقبض عليها. أمسكها جيدا حتى لا تهرب.
وأنتم فتشوا المنزل واجمعوا كل الأدلة التي تجدونها. لن تجدوا أي دليل ضدي، فأنا بريئة. حتى لو لم أجد أدلة فسوف أختلقها بنفسي. ماذا؟ يا لك من فتاة قاسية. هذه الوليمة هدية من القائد روجينا على ما قمتم به من بطولات. أرجوكم تفضلوا، كلوا ما يحلو لكم، تفضلوا. هنالك أيضا وجبة من الفواكه والحلوى. يبدو الطعام لذيذا جدا. أشعر أنني سألتهمه كله من دون أن أشبع. ما هذا يا تاسكي؟ ألا تريد أن تترك شيئا لهزيم؟ لا تقلق عليه، سيجد ما يأكله. ولكن أين هو؟ لقد تأخر كثيرا. أرسله الإمبراطور دانجو في مهمة قتالية جديدة. ماذا؟ لا يمكنه أن يذهب في مهمة قتالية وحده. ألا تعلم أنه لا يستغني عني؟ اجلس يا تاسكي، كنت أمزح معك. وهل تسمي هذا مزاحا؟ مزاحك لا يحتمل أبدا. دعني أريد أن آكل. آنسة سيموني، ألا تسمعينني؟ ألست هنا؟ لقد قدم لي الإمبراطور دانجو هدايا كثيرة، ولكني لا أريد منها سوى ما يؤكل. احتفظي بها أنت. سأتركها هنا. لان استيقظي. سيموني، استيقظي. ماذا حدث؟ تكلمي. هزيم. أين هي الآنسة سيموني؟ أخذها الجنود، أخذوا سيموني. لان أعطي هذه الرسالة للقائد روجينا. لا تقلقي، سأعيد الآنسة سيموني إليك قريبا. حسنا، ابذل جهدك. سأفعل ذلك، ولكن عليك ألا تخبري أحدا بأمر هذه الرسالة. واضح؟ لقد فهمت. سيدي، أنت هنا؟ أهذا أنتم؟ هل هناك مشكلة ما؟ انتظرناك في المطعم طويلا، لكنك لم تأتي، فجئنا حتى نطمئن عليك. المعذرة سيدتي، هذه الفتاة أتت برسالة من القائد هزيم. لقد بعث إليك بهذه الرسالة. رسالة من هزيم؟ الأحمق!
ماذا هناك؟ إنها ورطة. ما هذا؟ يا إلهي! خذوا هذه الهدية. سيدي، إنه هجوم. اقتلوا الأعداء، لا ترحموهم. فات الأوان. هزيم، هيا! حسنا. هزيم. نعم أيتها الآنسة، جئت كي أنقذك. آسف جدا لما حدث لك. هيا. هزيم! ها؟ انتظر. هزيم، ما معنى هذا التصرف؟ سيموني ليست مذنبة، إنها بريئة. بل هي قائدة المتمردين، فلا تنخدع بطيبتها. هل لديك أي دليل ضدها؟ تلك الفتاة كانت ستقتل أبي. مستحيل. أنا واثق بأن سيموني ليس لها علاقة بالمتمردين. هيا يا هزيم، اتركها وعد إلى منزلك، وسأتغاضى عما فعلته. لن أفعل. هزيم، هيا بنا. توقفوا. الفتاة سيموني هربت. الحقوا بها ودعوا هذه الأسماك الصغيرة. نحن لسنا أسماكا أيتها المغرورة. ياي، نفذنا. هزيم، أخبرني، لماذا أنقذتني؟ أنت بريئة، ولهذا جئت وأنقذتك من السجن. ولكن يمكن للأنسة ريلا أن تختلق أي دليل لتدعي تورطي مع المتمردين، وعندها ستعد متورطا معي وستعاقب أيضا. إذن سنعاقب معا يا سيموني. لا أفهمك. كنت وما أزال أتمنى أن أقتلك، فأنا أكرهك لأنك قتلت والدي. أعرف أنك تكرهينني ولا أستغرب ذلك. إذا لماذا ساعدتني؟ هل يمكنك أن توضح لي ذلك؟ عندما قتلت والدك كنا في حالة حرب، وكان يمكن أن يقتلني هو، ولكنني انتصرت عليه. والآن؟ الآن أنت في حمايتي، ولن أسمح لأحد أن يزعجك. يا إلهي، إنهم خلفنا. أسرعوا.
سيمون، لان كانت قلقة جدا عليك. وأنا مشتاقة لها، إنها فتاة طيبة. احذر! إنها مصيدة. حسنا يا هزيم، انتهت اللعبة. لا تقاوم، نحن نريد سيموني فقط. هيا اتركها وارحل بسلام. أنت تحلمين؟ لن أترك سيموني أبدا. هيا يا هزيم، ارحل. أجل، أنت لا ذنب لك فيما يجري، ولا أريدك أن تتحمل العقوبة من أجلي. أنت مخطئة، أنا لا أفعل هذا من أجلك، بل من أجل ضميري. إنني أفعل ما أقتنع به. أنا لا أستطيع الهرب الآن يا هزيم، لكن أنت تستطيع أن تنقذ نفسك. أرجوك اذهب، لا تموت عبثا. أنت ذكية جدا يا آنسة سيموني. هزيم، من الأفضل لك أن تنفذ كل ما قالته لك. هيا افعل. لا، لن أفعل ذلك. أيها الأحمق، يبدو أنني كنت مخطئة لأنني وضعتك تحت وصايتي. إذا كنت تريد أن تموت فالأمر سهل، سأحقق رغبتك. أيها الجند، توقفوا. القائد جنبي. هذا الأمر لا يعنيك أبدا، فماذا تريد؟ هيا انصرف بسرعة. آنستي، لحقت بكم إلى هنا حتى أخذ القائد هزيم والآنسة سيموني معي بأمر من الإمبراطور دانجو. ما هذا الذي تقول؟ لن أسمح لك بذلك. حتى لو كنت ابنته فلا يمكنك أن تفعلي ما يحلو لك. هنالك قانون واضح وعلينا جميعا أن نحترمه. أنا واثقة بأن سيموني هذه خائنة، وتعرف أن الخائن يجب أن يقتل. إنه أمر الإمبراطور، أم أنك تريدين عصيان أوامر أبيك يا آنسة؟ سأرى أبي وأطلب إليه أن يقتلها، وأن يقتلك أيضا يا هزيم الرعد. لن أسامحك أبدا أبدا. أيها القائد هزيم، حتى لو كانت سيموني بريئة فأنت مذنب، لأنك هاجمت منزل الآنسة ريلا وسوف تعاقب. هل أنت مستعد؟ نعم، ولكن لدي طلب واحد. ألا يعاقب رجالي. أنا سأتحمل المسؤولية. حسنا، أعدك بذلك. هذا رائع. شكرا لك أيها القائد. شكرا لك سيدتي. لقد حذرتك، تهورك سوف يقضي عليك. آسف جدا. أما هذه فسوف أعدها لم تكن. أيها الأحمق، لا زلت صغيرا على تقديم الاستقالة. نجح هزيم الرعد في إنقاذ سيموني، لكنه سجن عقابا له على مهاجمة منزل ريلا. الزمن في السجن يمر ببطء شديد جدا، وعلى هزيم الرعد أن يتحمل ذلك.